فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا. أيها الإخوة، من المعلوم لديكم أن اللغة العربية هي إحدى اللغات الرائجة المفهومة على نطاق واسع في العالم، ونحن مطالبون بحفظها حيث إنها لغة القرآن الكريم ولغة السنة المشرفة ولغة أهل الجنة في الجنة. فأقدم إليكم طالبا في صوته حلاوة وفي لهجته عذوبة أعني به الأخ محمد عمير أن يأتي ويقدم الأنشودة في حب اللغة العربية. عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني عربية ثم الرسل تضيع في أوصافك فتكي السماء الشعر يشكو عاتب الألحان روعة سلبت شغاف القلب في ترنيمها يا ذا الزمن غيبت قلب الكثير العامي في نفرتانه همتي
عربية قلبي وروحي آخرتي ولساني عربية ثم الرسول تطيع في أنصارك ملك السماء الشعور يسجد على الألحان الضاد أمري أنني بالضاد حقا أنتمي وبه ابتدأت قصيدتي وبه ختام بياني سادتي وزملائي، إن اللغة العربية لتعلمها ولإيجاد القدرة على التكلم بها طرق مختلفة ومناهج متنوعة، منها طريقة طرح الأسئلة والأخذ والرد، وهي ليست من جديد، بل كان الأدباء القدامى من العرب وأمثالهم من الناطقين بالضاد يستخدمون بها للتبرع باللغة العربية الفصحاء. ونظرا إلى هذه الأهمية القصوى للغة، يتشرف النادي اليوم بعقد حفلة انضباطية لطرح الأسئلة عن الشعر والشعراء والنثر وأسماء المؤلفات التفسيرية والحديثية والتاريخية ومؤلفيها وما إلى ذلك من الأسئلة، وهي تحتوي على 13 مساهما، وأوتيكم علما بأنه سيرأس هذه الحفلة أيضا سماحة المدير لهذه الدار الفتية حفظه الله ورعاه، كما يحكم بين المساهمين حضرات ضيوفنا المحترمين، ويطرح الأسئلة على المساهمين فضيلة أستاذ الجامعة محمد زاهد الندبي حفظه الله ورعاه. أيها المساهمون، قبل أن نبدأ هذه الحفلة الانضباطية الممتعة، نود أن يحاط بكم علما بالشروط والضوابط التي لا بد لكم من مراعاتها خلال الرد على الأسئلة. الأول، توجه إلى كل متسابق 10 أسئلة. الثاني، ينبغي للمساهم أن يتمكن من الرد على الأسئلة فورا من غير تردد وتلعثم. الثاني، أن ينبغي للمساهم أن يتمكن من الرد على الأسئلة فورا من غير تردد وتلعثم. الثالث، المطلوب من المساهمين الجواب الصحيح الكامل في تعبير صحيح. الثالث، المطلوب من المساهمين الجواب الصحيح الكامل في تعبير صحيح. والرابع، يعتبر في هذه المسابقة الإتقان والإثارة وسرعة الجواب. فأدعو المساهم الأول محمد أن يأتي ويختار مكتوبا لنفسه ويعطيها الثاني المكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربط ورقة الأسئلة الخامس. السؤال الأول: كم قسما للنثر الجاهلي وما هو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كان للنثر الجاهلي أقسام ثلاثة: الأمثال، سجع القرآن، الخطابة. السؤال الثاني: اذكر الاسم الكامل لتاريخ ابن خلدون. اسمه الكامل كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر في أخبار العرب والعجم والبربر ومن عاصره من السلطان الأكبر. السؤال الثالث: أين قامت الدولة
الدولة الإقشيدية قامت في مصر. السؤال الرابع: من لقب في العصر الجاهلي بمحيي الموجودات؟ لقب به قحطان ذات الفرزدق والسعي. السؤال الخامس: سم أول مسجد إسلامي. مسجد قباء. السؤال السادس: ماذا تفهمون من السور المكية في القرآن الكريم؟ الصور التي نزلت قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة تسمى الصور المكية. السؤال السابع: من صنف أولا في أصول الفقه؟ صنف الإمام محمد بن إدريس الشافعي رحمه الله تبارك وتعالى. السؤال الثامن: سم 4 من الشعراء المحترمين. كعب بن زهير صاحب البردة، الخنساء، السعد بن ثابت رضي الله عنه، البطيئة. السؤال التاسع: في أي سنة دخل الإسكندر الأكبر المقدوني الهند؟ دخل في سنة 27 و300 قبل الميلاد. السؤال العاشر الأخير: أي كتاب يضم أخبار السلطان صلاح الدين الأيوبي ومن مؤلفه؟ النوادر السلطانية والمعادن اليوسفية للقاضي بهاء الدين المعروف بن بداد. المساهم الثاني. رقم الورقة الثالث. السؤال الأول: اذكروا أشهر الخطباء من الخوارج. بسم الله الرحمن الرحيم. عقبة بن ربيعة، إمران بن حقان، قطري بن الفجاء، قيس بن خارجة، حنظلة بن ضرار. السؤال الثاني: من لقب من الشعراء الجاهليين بالملك الظليل؟ امرؤ القيس. السؤال الثالث: من مؤسس الدولة الطولونية وإلى أي قوم كان ينتمي؟ مؤسسها أحمد بن طولون، أحد قادة المأمون. أعيد الجواب. أعيد السؤال. من مؤسس الدولة الطولونية وإلى أي قوم كان ينتمي؟ مؤسسها أحمد بن طولون وهو من مماليك الأتراك. السؤال الرابع: من مؤسس حركة الإخوان المسلمون؟ مؤسسها حسن البنا الشهيد. السؤال الخامس: في أي شهر أسري برسول الله صلى الله عليه وسلم؟ سنة 9 من الهجرة. الجواب ليس بصحيح. السؤال السادس: متى كانت بيعة الرضوان ولمن؟ كان في صلح الحديبية، وذلك لما بلغ النبي أن عثمان قد قتل، فدعا الناس إلى البيعة على أن يفيدوا بأنفسهم حتى يثأر بعثمان. السؤال السابع: من ألف كتاب البلاغة الواضحة؟ علي الجارم ومصطفى أمين. السؤال الثامن: اذكروا أول مصنف في علوم الحديث. حسن بن محمد. أعيد من سؤال. اذكر أول مصنف في علوم الحديث. حسن بن محمد. الجواب ليس بصحيح. السؤال التاسع: في أي بلد ولد ابن عبد ربه وما هو أشهر كتبه؟ ولد في قرطبة عاصمة الأندلس، وأشهر كتبه الإبن الفريق. السؤال الأخير: من هم الفقهاء 7 من التابعين في المدينة؟
سعيد بن المسيب، محمد قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق رضي الله عنه، عروة بن زبير، خالد بن زيد، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن أبو مسعود، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود، سليمان بن يسار. المساهم الثالث. رقم الورقة الأول. السؤال الأول: ما تعريف أمثال العرب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وهي عبارات تضرب في حوادث للحوادث الأصيلة التي جاءت فيها. السؤال الثاني: ما اسم الكتاب الذي ألفه الإمام البخاري في التاريخ؟ اسمه التاريخ الكبير. السؤال الثالث: متى نشأت الدولة الصفوية ومن أسسها؟ نشأت سنة 54 و200 من الهجرة، ومؤسسها يعقوب بن الليث الصفار. السؤال الرابع: متى وقعت حرب البلقان؟ وقعت سنة 30 و300 بعد 1000 من الهجرة، أو 31 و300 بعد 1000 من الهجرة. السؤال الخامس: اذكر مصدرين من مصادر السيرة النبوية. سيرة ابن هشام المغازي للإمام الواقدي رحمه الله تعالى. السؤال السادس: متى كانت غزوة أحد؟ كانت غزوة أحد في شوال سنة 3 من الهجرة. السؤال السابع: متى كانت حجة الوداع؟ كانت حجة الوداع سنة 10 من الهجرة. السؤال الثامن: متى كانت نهاية الدولة العثمانية؟ كانت سنة 32 و900 بعد 1000 من الميلاد. ليس بصحيح، الجواب ليس بصحيح. السؤال التاسع: ما اسم تيبو سلطان ومتى استشهد؟ فتح علي خان واستشهد سنة 99 و700 بعد 1000 من الميلاد. السؤال الأخير: من ألف سلسلة العبقريات الإسلامية؟ ألفها الأستاذ عباس محمود الأفقار. السؤال المساهم الرابع. رقم الورقة الرابع. السؤال الأول: من أول من كتب في علم البديء كتابا خاصا، وما اسم ذلك الكتاب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. عبد الله بن معتز، واسم كتابه كتاب البديع. السؤال الثاني: أي معركة من المعارك الإسلامية سماها المسلمون بالفتح الفتوح؟ معركة نهاون التي سماها المسلمون فتح الفتوح. السؤال الثالث: من الملك الإخشيدي الذي هجاه المتنبي في شعره؟ كافور الشير. السؤال الرابع: كم قرنا حكم المسلمون على الأندلس؟ سنة 8 تقريبا، 8 قرون تقريبا. السؤال الخامس: في أي سنة أرسلت الرسايا لهدم الأصنام في جزيرة العرب؟ سنة 9 من الهجرة. السؤال السادس:
من أول من أسلم من العبيد؟ زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. السؤال السابع: متى شرعت الصلوات الخمس؟ شرعت الصلوات الخمس سنة 2 قبل الهجرة. السؤال الثامن: اذكر 4 من أصحاب اللاميات الشعرية. الشنفرة، الطرائي، المقريزي، القاضي، عبد المقتدر، الدهلوي. السؤال التاسع: من لقب بالإسكندر الثاني؟ لقب به علاء الدين الخلجي. السؤال الأخير: من أول من عني بوضع القواعد العربية؟ أبو الأسود الدولي. المساهم السادس: رقم الورقة السادس. السؤال الأول: من ألف كتاب جمهرة أشعار العرب؟ ألفه أبو زيد القرشي. السؤال الثاني: من ألف كتاب الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح؟ ألفه الإمام تقي الدين ابن تيمية الحراني. السؤال الثالث: من هو الذي هزم القوات الصليبية في معركة حطين؟ السلطان صلاح الدين الأيوبي. السؤال الرابع: متى بدأت الحرب العالمية الأولى ومتى انتهت؟ بدأت الحرب العالمية الأولى سنة 32 و300 بعد الألف من الهجرة، الموافق 14 و900 بعد الألف من الميلاد، وانتهت سنة 37 و300 بعد الألف من الهجرة، الموافق سنة 18 و900 بعد الألف من الميلاد. السؤال الخامس: في أي سنة ميلادية بعث النبي صلى الله عليه وسلم؟ سنة 10 و600 الميلادية. السؤال السادس: من أول من صنف في الحديث من علماء الهند؟ الشيخ حسن بن محمد الصواني اللاهوري، المتوفى سنة 50 و600 من الهجرة. السؤال السابع: متى فتحت دمشق؟ سنة 13 من الهجرة في خلافة عمر رضي الله تعالى عنه. السؤال الثامن: سمي أول خليفة عباسي. أبو العباس عبد الله الصفار. السؤال التاسع: اذكر 3 من الشعراء الهنود الذين فرضوا الشعر في اللغة العربية. غلام علي عزاد البلجرامي، والثاني أحمد بن محمد الحانيسي، والثالث القاضي عبد المقتدر الكندي الدهلوي. السؤال الأخير: من أول من أسس قواعد البلاغة؟ من أول من أسس قواعد البلاغة؟ المساهم السابع. رقم الورقة الثاني. السؤال الأول: اذكر 4 كتب في علم غريب القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. غريب القرآن لابن قتيبة. مفردات القرآن لراغب الأصفهاني. غريب القرآن لمحمد بن سلام الجمحي. نزهة القلوب لمحمد عزيز السيستاني. السؤال الثاني: من لقب بصريع الغواني وفي أي عصر كان؟
لقي به مسلم بن وليد وهو أحد الشعراء المسلمين في الدولة العباسية. السؤال الثالث: إلى من ينتسب الحمدانيون؟ سيف الدولة الحمداني. جواب ليس بصحيح. السؤال الرابع: من كان أبو علي بن مسكوين؟ أبو علي بن مسكوين طبيبا نحويا مؤرخا فيلسوفا. السؤال الخامس: سمي 4 من حكماء الإسلام. عبد الله بن المعتز. جواب ليس صحيح. السؤال السادس: في أي قبيلة رضع النبي صلى الله عليه وسلم؟ رضي في قبيلة بني سعد بن بكر. السؤال السابع: بين كتابا في تراجم أعلام المسلمين. أعلام المسلمين البناء للإمام الذهبي. أعيد الجواب. أعلام المسلمين سيرة الأعلام البناء للإمام الذهبي. جواب ليس صحيح. السؤال الثامن: من هو مؤسس مجلة البعث الإسلامي؟ العلامة السيد سليمان الندوي. جواب ليس بصحيح. السؤال التاسع: من هو صاحب لامية الهند؟ الشيخ رابع. جواب ليس بصحيح. السؤال الأخير: اذكر 3 كتب تتحدث عن أخبار الأندلس وعلمائها. المساهم الثاني. رقم الورقة الثامن. السؤال الأول: أين ظهر فن الموشحات الشعرية؟ الثامن. السؤال الأول: أين ظهر فن الموشحات الشعرية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر في الأندلس. أين ظهر فن الموشحات الشعرية؟ السؤال الأول: أين ظهر فن الموشحات الشعرية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر في الأندلس. السؤال الثاني: من أنشأ بيت الحكمة؟ أنشأه الخليفة العباسي المأمون. السؤال الثالث: أين كانت حكومة الحمدانيين؟ أين كانت حكومة الحمدانيين؟ كانت في ضواحي الموصل. السؤال الرابع: كم عهدا للحكم شهدته أرض الأندلس الإسلامية وما تلك العهود؟ شهدت الأندلس الإسلامية 4 عهود: العهد الأموي، عهد الأمويين، عهد المرابطين والموافدين، عهد حكم بني الأحمر. السؤال الخامس: من كانوا ولاة على بيت الله الحرام قبل البعثة المحمدية؟
السؤال السادس: كم مرة هاجر المسلمون في العهد النبوي؟ 3 مرات، هجرتان إلى الحبشة وهجرة إلى يثرب أي المدينة المنورة. السؤال السابع: من أكثر النساء رواية عن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها. السؤال الثامن: من صاحب لامية العجل؟ أبو إسماعيل الحسين بن علي المعروف بالطورائي. السؤال التاسع: متى بدأت الدعوة في الحبشة؟ سنة 8 قبل الهجرة. السؤال الأخير: إلى أين توجه الإمام الغزالي حينما غادر المدرسة النظامية ببغداد؟ توجه إلى الشام واعتكف في مسجد دمشق. السؤال التاسع، المساهم التاسع: رقم الورقة الثامنة. السؤال الأول: اذكر أشهر الكتب المؤلفة في الأمثال. بسم الله الرحمن الرحيم. جمهرة الأمثال لأبي هلال العسكري ومجمع الأمثال الميداني. السؤال الثاني: من أول من أفرد بالتصنيف في تاريخ أرض القرآن؟ السيد سليمان العلامة السيد سليمان النبوي رحمه الله تعالى. السؤال الثالث: أين نشأت الدولة الطاهرية ومن مؤسس هذه الدولة؟ نشأت في بلاد فارس وأسسها طاهر بن حسين أحد قادة المأمون. السؤال الرابع: من أول من ترجم القرآن الكريم إلى الكردية؟ أول من ترجم القرآن الكريم إلى الكردية هو الشيخ الشاه عبد القادر السهيلي. السؤال الخامس: ماذا تعنون بالعهد الجاهلي في السيرة النبوية؟ عهد ما قبل الإسلام. السؤال السادس: متى هجم التتار على بغداد؟ هجموا عليها سنة 56 و600 من الهجرة. السؤال السابع: سمي شاعر الرسول صلى الله عليه وسلم. حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه. السؤال الثامن: من ألف كتاب معجم الأدباء؟ ألفه ياقوت الحموي. السؤال التاسع: متى دفنت الفتاوى العالمكيرية؟ دفنت في عهد أورنغزيب على كير أحد الملوك المغول. السؤال الأخير: اذكر 3 كتب شهيرة للشاه ولي الله. حجة الله البالغة، رسالة الخفاء، القول الكبير. صاحب العاشر. رقم الورقة 13. السؤال الأول: اذكر أشهر الخطباء من الخوارج. بسم الله الرحمن الرحيم. أبو عبيد بن القاسم بن سلام محمود بن الزمخشري بن الأثير الجزري. الجواب ليس بصحيح. السؤال الثاني: أي معركة من المعارك الإسلامية سماها المسلمون بفتح الفتوح؟ معركة نهاوند التي سماها المسلمون فتح الفتوح. السؤال الثالث: إلى من ينتسب الحمدانيون؟ إلى حمدان بن حمدون. السؤال الرابع: متى وقعت حرب البلقان؟ وقعت
سنة 30 و31 و300 بعد الألف من الهجرة. السؤال الخامس: في أي سنة أرسلت السرايا لهدم الأصنام في جزيرة العرب؟ سنة 9 من الهجرة. السؤال السادس: متى كانت بيعة الرضوان ولمن؟ كانت صلح الحديبية، وذلك لما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم أن عثمان قد قتل، فدعا الناس إلى البيعة على أن يفدوا بأنفسهم حتى يذكر بعثمان أن عثمان قد قتل. الضبط ليس بصحيح. السؤال السابع: متى شرعت الصلوات الخمس؟ شرعت الصلوات الخمس سنة 2 قبل الهجرة. السؤال الثامن: سم 4 من الشعراء المخضرمين. كعب بن زهير صاحب البردة، الخنساء، حسان بن ثابت المطير. السؤال التاسع: ما اسم تيپو سلطان ومتى استشهد؟ فتح علي خان واستشهد سنة 99 و700 بعد الألف من الهجرة. السؤال الأخير: من أول من أسس قواعد البلاغة؟ عبد القاهر الجرجاني في دلائل الإعجاز وأسرار البلاغة. المساهم الثاني عشر. رقم الورقة التاسع. السؤال الأول: اذكر 3 من العلماء الذين ألفوا في غريب الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. غريب القرآن. اذكر 3 من العلماء الذين ألفوا في غريب الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. غريب القرآن لابن قتيبة. مفردات القرآن. ليس بصحيح. السؤال الثاني: اذكر 3 كتب لعبد الله بن المقطع. اذكر 3 كتب لعبد الله بن المقطع. كليلة ودمنة، الأدب الكبير والأدب الصغير. السؤال الثالث: أين قامت الدولة السامانية؟ قامت في إقليم ما وراء النهر وفارس. السؤال الرابع: من ألف كتاب تاريخ التمدن الإسلامي ومن رد على مؤلفه في بعض آرائه؟ ألفه جورج الجيدان ورد عليه العلامة شبلي النعماني. السؤال الخامس: اذكر اسم مؤلف المعجم المفهرس لألفاظ القرآن الكريم. محمد فؤاد عبد الباقي. السؤال السادس: متى كانت صلح الحديبية؟ كانت سنة في ذي القعدة في سنة 6 للهجرة. السؤال السابع: سمي 3 كتب في التاريخ الإسلامي. تاريخ الطبري، الكامل لابن كثير، والبداية والنهاية لابن كثير. السؤال الثامن: متى دخل الرحالة الإسلامي الشهير ابن بطوطة الهند؟ دخل سنة 84 و600 للهجرة. جواب ليس بصحيح. السؤال التاسع: ما هي الصفات التي اتصف بها الأدب الأندلسي؟ اتصف الأدب الأندلسي بأنه كان يتقيد بالأساليب والفنون التقليدية الشرعية في الشرق، وتوجد فيه خصائص من البيئة المادية والروحية. السؤال الأخير: اذكر 3 كتب تتحدث عن أخبار الأندلس وعلمائها. نقد الطيب، الإحاطة في أخبار غناطة، تاريخ علماء الأندلس. المساهم
رقم الورقة العاشر. السؤال الأول: من مؤلف كتاب مجاز القرآن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أبو عبيدة مع مولود من المثنى. السؤال الثاني: من هم البراميكة؟ البرامكة أسرة فرنسية تنتسب إلى جدها برمك، وهم الذين نالوا القوة عند الخلفاء العباسيين وتقلدوا ديوان الخراج وديوان الجند. السؤال الثالث: اذكر أشهر الملوك الحمدانيين. سيف الدولة الحمداني. السؤال الرابع: ما موضوع كتاب زاد المعاد في هدي خير العباد ولمن هو؟ هو في موضوع السيرة النبوية ألفه العلامة ابن قيم الجوزية. السؤال الخامس: من أول من صنف في تفسير القرآن الكريم من علماء الهند؟ الشيخ المحدث محمد بن أحمد الحانثري المالكي المعروف بكمال الدين الزاهد المتوفى سنة 84 و600 من الهجرة. السؤال السادس: متى كانت وقعة خيبر؟ كانت وقعة خيبر في محرم سنة 7 من الهجرة. السؤال السابع: متى دبن القرآن في صحيفته؟ في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. السؤال الثامن: متى أسس الجامع الأزهر؟ في عهد حكومة الفاطميين على مصر سنة 59 و300 من الهجرة. السؤال التاسع: من لقب بحسان الهند؟ علي غلام علي آسد البلجراني. السؤال الأخير: من هم الفقهاء السبعة من التابعين في المدينة؟ سعيد بن المسيب، قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق، عروة بن الزبير، خارجة بن زيد بن حارث، خارجة بن زيد بن ثابت، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود، سليمان بن يسار. مسالم الأخير. رقم الورقة 11. السؤال الأول: ما تعريف أمثال العرب؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وهي عبارات تطلق في حوادث مشبهة بالحوادث الأصلية التي جاءت فيها. السؤال الثاني: من لقب بصريع الغواني وفي أي عصر كان؟ من لقب بصريع الغواني وفي أي عصر كان؟ كانت في سنة 54 و200. جواب ليس بصحيح. السؤال الثالث: من مؤسس الدولة القولونية وإلى أي قوم كان ينتمي؟ أحمد بن طولون وهو من المماليك الأتراك. السؤال الرابع: كم قرنا حكم المسلمون على الأندلس؟ 8 قرون تقريبا. السؤال الخامس: سم أول مسجد إسلامي. مسجد الكوفة. السؤال السادس: متى فتحت دمشق؟ متى فتحت دمشق؟ السؤال السابع: من صاحب لامية العجم؟ أبو إسماعيل الحسين بن محمد. أبو إسماعيل الحسين بن محمد الصغاني. جواب ليس بصحيح. السؤال الثامن: متى دفنت الفتاوى العالمية؟ في عهد أورنجزيب على النيل أحد الملوك المغول. السؤال التاسع: اذكر 3 كتب تتحدث عن أخبار
نبذ الطيب الإحاطة في أخبار الغماضة تاريخ علماء الأندلس. السؤال الأخير: من هم الفقهاء السبعة من التابعين في المدينة؟ سعيد بن المسيب، قاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق، عروة بن الزبير، خالد بن زيد بن ثابت، أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف، سليمان بن يسار، سليمان بن يسار، والسابع عروة بن الزبير، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ضيوفنا المبجلين، رئيس هذه الحفلة المؤقتة ورئيس هذه الدار العلمية الفتية، أساتذة لهذه الدار الأجلة، وإخوتي من الطلبة الأحبة، نتقدم إلى الله سبحانه عز وجل على أنه قد جمعنا في هذه المناسبة السعيدة السارة الطيبة، وهي مناسبة انعقاد الحفلة الخطابية السنوية الجائزية السباقية للخطابة ولطرح الأسئلة كذلك، كما قد أعلن أمامكم صباحا بأن حفلتنا هذه تحتوي على الأسرتين للخطابة، لأسرة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وهي تحتوي على 9 مساهمين خطباء، وأسرة أخرى مسماة بأسرة عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه، التي ستجري فيما بين المساهمين فيها المسابقة بعد صلاة الظهر مباشرة بإذن الله وقوته. وأما الأسرة الثالثة والتي تسمى بأسرة أحمد أمين، التي كان المساهمون فيها قد ساهموا في طرح الأسئلة والأخذ والرد، فبحمد الله سبحانه عز وجل على أنه قد انتهت سلسلة حفلة سباقية لأسرة أبي بكر الصديق للخطابة ولأسرة أحمد أمين لطرح الأسئلة والأخذ والرد. وإنما الحكم يرجع إلى حضرات الأساتذة العظام لهذه الدار على أنهم قد حضروا في هذه الحفلة منذ الصباح إلى هذا الوقت تشجيعا لأبنائهم الطلاب، كما يرجع الفضل إلى حضراتكم أيها الطلاب بأنكم أيضا قد تمسكتم بالوقار والطمأنينة والسكون، وهكذا إنكم قد شجعتم إخوتكم هؤلاء الذين هم قد ساهموا بهذه الحفلة السباقية. في الحقيقة إنهم قد بذلوا جهودهم المكثفة المفضية طول السنة، حتى إنهم أولا كما قد أعلن أمامكم بأنه قد تم أخذ المسابقة الداخلية التي
أفلح صفاتهم. فهؤلاء الطلاب في الحقيقة إنهم قد سعوا وحاولوا وبذلوا جهودا جبارة طول السنة، بعد ذلك إنهم الآن قد حضروا في هذه القاعة، وإنهم قد ألقوا هذه الخطط المحفوظة أمام إخوتهم الطلاب الذين فيهم مادح وقادح كذلك. وأيضا إنهم قد ألقوا هذه الخطط أمام أساتذتهم بكل جرأة وشجاعة وبكل سلاسة وبكل مادة قيمة. فأيها الإخوان، أنا لا أريد أن أقول بينكم وبين ضيوفنا المبجلين، فهؤلاء ضيوفنا إنهم قد قدم أمامكم تعريف موجز عن شخصياتهم، فنحن نشتاق بكل انتظار بأن نستمع إلى انطباعاتهم ونتمتع من كلماتهم المشتملة على انطباعاتهم. أولا نحن نلتمس من ضيفنا المبجل فضيلة الدكتور محمد أيوب النجمي حفظه الله ورعاه أن يفيدنا بانطباعاته. وأما الضيوف الآخرون إننا سنتمتع وسنستفيد من كلماتهم إن شاء الله بعد صلاة الظهر مباشرة بإذن الله وقوة. Mic gitu. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الحضور الكرام، قبل كل شيء أود أن أسجل شكري وتقديري لمدير هذه الجامعة فضيلة الشيخ عبد الرحمن على أنه شرفنا بالحضور في هذه الجامعة ومنحنا هذه الفرصة للاجتماع بكم بالأساتذة وبالطلاب، ولقد سمعنا إلى خطب رنانة للطلاب باللغة العربية،
في الحقيقة حينما كنا نستمع إلى هذه الكلمات كان في أذهاننا اهتمام الأساتذة في هذه الجامعة بتعليم اللغة العربية وبخلق كفاءة التكلم والتحدث باللغة العربية في الطلاب. فنود هنا أن نشيد بذكرهم، وأيضا نريد أن نقدم تقديرنا لجهودهم في إعداد هذا الجيل القادم. في الحقيقة أريد أن أبارك طلبة أو طلاب هذه الجامعة على جهودهم الكبيرة لتعلم اللغة العربية وعلى اعتنائهم بالحصول على العلوم العربية. فإن اهتمامكم باللغة العربية يرشدنا أو ينبئنا عن مستقبل مشرق لكم ولبقاء وخلود اللغة العربية. أيها الطلاب الحضور، لقد اختار الله إياكم لتعلم هذه اللغة العربية، وكما أنتم تعرفون أن هذه اللغة هي أصلا كانت لسان العرب، ولكن الله تعالى حينما اختار هذه اللغة لكلامه في القرآن الكريم فتحولت هذه اللغة من لغة العرب إلى لغة الإسلام. فاللغة العربية هي ليست لغة العرب فقط، وإنما هي لغة الإسلام أيضا. أنا حينما أراد أنفسنا نهتم بتعلم هذه اللغة وأراكم تهتمون بتعلم هذه اللغة، أنا أعتبر أن هذه اللغة خلدها الله تعالى بفضل القرآن الكريم طبعا، كما قال تعالى إنا أنزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ففي الحقيقة حينما نتحدث عن خلود هذه اللغة نتحدث عن خلود من يتعلم هذه اللغة ومن يتحدث بهذه اللغة. فهناك كتب كثيرة ضاعت في التاريخ البشري بسبب أنها كانت كتبت في لغات لم تبقى إلى الآن، بل هي ماتت. ولكن الكتب والمؤلفات التي كتبت بهذه اللغة هي موجودة إلى الآن وخالدة ويفهمها الناس بسهولة. فلذلك نقول من يهتم بتعلم هذه اللغة وبالتحدث بهذه اللغة سوف يبقى اسمه دائما. ولذلك نشكر الله تعالى على أنه اختارنا نحن المسلمين، نحن الطلاب والأساتذة لتعلم هذه اللغة. وفي الحقيقة حينما كنا أستمع إلى كلمات المحاضرين الطلاب فوجدت أنهم استعدوا أو أعدوا للتحدث وللتكلم بهذه اللغة إعدادا كاملا. وحينما كنا نستمع إلى كلماتكم فوجدناهم نشيطين جدا
كنتم تلقون كلمتكم بقوة وبشجاعة وبنطق سليم، والفضل طبعا يرجع إلى الأساتذة الذين يهتمون بتعليمكم. فحينما نشجعكم ففي نفس الوقت نشجع أساتذة هذه الجامعة. أنا لا أريد أن يطول كلامي، ولكن أريد أن أشير إلى بعض النقاط، وهي أننا لابد أن نحفظ نصوصا من القرآن الكريم ومن الحديث الشريف ومن الشعر، لأن هذه النصوص إذا حفظناها تساعدنا بالتحدث باللغة العربية، تساعدنا بالتعبير مشاعرنا في اللغة العربية. وإذا وقف أحد منا في مكان فهو حينما يتحدث فإذا وجد أمامه نصوصا من القرآن أو الحديث أو الشعر فهو يستطيع أن يقدم كلمته بصورة بليغة مؤثرة. فلذلك التمس من الطلاب أن يحفظوا نصوصا مختارة أدبية. والنقطة أخرى التي أريد أن أشير إليها هو أن النطق السليم هو أيضا أهم شيء. فإذا كان النطق العربي قويا وسليما فسوف تكون لغتنا أيضا قوية. فلقد أخبرنا الإخوة أن هذه الجامعة تهتم جدا بتجويد القرآن الكريم، تهتم جدا بتجويد الأصوات العربية. فهذا الاهتمام بالتجويد في الحقيقة يفيدنا جدا في تعلم النطق الصحيح للكلمات العربية. فنود منكم أن تعملوا بهذا الجانب، وأن تتعلموا التجويد، وأن تتعلموا النطق السليم للغة العربية. والنقطة الأخيرة التي أريد أن أشير إليها هي الإخلاص هو النية الصادقة. لا بد أن تكون نياتنا صالحة وصادقة لتعلم هذه اللغة. ولقد حفظتم إنما الأعمال بالنيات، فلا بد أن تكون نياتنا صادقة. فإذا أتينا حضرنا إلى هذه الجامعة لندرس العلوم العربية والعلوم الإسلامية، فلا بد أن يكون هدفنا نشر هذه العلوم، ولا بد أن تكون نيتنا مخلصة. نتعلم هذه اللغة لله تعالى، نتعلم العلوم العربية لله تعالى، فإن الله تعالى لا يضيعنا أبدا. إذا كانت نياتنا صادقة فالله تعالى لا يضيعنا أبدا. وكيف نستطيع أن تكون نياتنا صادقة، وكيف نكون دائما منتبهين إلى أن نياتنا صالحة وصادقة؟ أنا أشير عليكم إلى أن تدعو الله تعالى في دعواتكم في كل الصلوات، أن تدعو أن الله تعالى يفيدكم، وأن الله تعالى يعطيكم كفاءة لتعلم هذه اللغة. فإذا كنتم اهتممتم بالدعاء بعد كل الصلوات لتعلم هذه اللغة وللتركيز على تعلم هذه اللغة، فسوف تكونون مخلصين إن شاء الله. وأنا أرى إذا كانت نياتنا صالحة فسوف نكون مخلصين، وإذا دخلنا في مجال الحياة فسوف يوفقنا الله تعالى لأمور عظام، وسوف يوفقنا الله تعالى لمستقبل المشركين. وفي الأخير أنا أهنئ مدير هذه الجامعة فضيلة الشيخ عبد الرحمن
على جهوده على عمله الجاد. وإذا أبارك جهود الأساتذة الذين أخلصوا نياتهم أيضا لتعليم هذه اللغة وعلومها في هذه الجامعة. وندعو الله في الأخير أن يوفقنا جميعا الله تعالى لنشر دين الإسلام. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر فضيلتنا على أنه قد زودنا بكلماته القيمة وأرشدنا إلى نقاط مهمة لو تمسكناها ولو حلينا خطبنا بها لكانت خطبنا مؤثرة على قلوب السامعين. فندعو الله سبحانه عز وجل له أن يقدر خدماته الجليلة الواسعة. الآن يعلن بانتهاء هذه الحفلة وهذه الجلسة نقرأ لانتهاء المجلس سبحان الله وبحمده سبحانه الله وبحمده ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.